مساء الخير على الجميع، مرحبا بكم معنا. Nos gâteaux، la commande تاع اليوم عرايش كيما راكم تشوفوا بالشان والطبع. درت لها ورده، بوكي تاع الورد هكا كيما راكم تشوفوا، حاجة présentable تاع عروسه تديهم معاها تحمر بهم وجهها. والبنه واش نقول لكم، بالكاوكاو جاو يذوبوا في اليد قبل الفم. شوفوا معايا ديك الهشاشه، حبه غير تمسيها تتفتت. مولاتهم قالت لي شابو، يعطيك الصحه، قالت لي on dirait باللوز. جات يعني عرايش وعليها الكلام. راح نمد لكم les détails تاعها كيفاش تخدموها، كيفاش بزاف ناس تجيهم la farce ماشي معسله وما تجيهم يابسه، الطليه تجيهم يابسه. راح نوريكم كامل les astuces اليوم في هاد la vidéo. ديروا j'aime وديروا abonner وارواحوا ان شاء الله نشوفوا تفاصيل تاع هاد la vidéo. راح تتمتعوا وعلى بالي بلي راح تنجحوا كامل وكان تجربوا. انا نمد الوصفات من قلبي، jamais ندغل ونمد حاجة نخسر les ingrédients تاع الناس ويشبعوني دعاوي الشر. وهنا تاني درت modèle deuxième، هذا تاني سنيوه تاع عروسه، ان شاء الله بالبركة عليهم، العقوبة لكل واحد اللي مازال ما تزوجش. ان شاء الله نروحوا للعرايش ديالنا. واش نحتاجوا؟ الكيله تاع زمان ولا تحبوا la pâte magique، راح نخليها لكم في صندوق الوصف. الكيله تاع زمان نديروا 3 كيلات تاع فرينه ومغرف، زوج مغارف تاع السكر مسحوق باش ما تجيناش la pâte سامطه، ومغرفه كبيرة تاع la vanille. La vanille ديروا في la pâte باش تجيكم بنينه la pâte. وليدام درنا كيله هذيك اللي كيلنا بها الفرينه، نديروا كيله غير ربع تاع سمن دايب ويكون بارد، ونضيفوا له الباقية زيت. نفيضوا الكيله مليح. De préférence ننصحكم نصيحه، ديروا بالفارينه سيم، parce que الفارينات الاخرين كامل يبانوا لكم شربوا ليدام، يبانوا لكم بزاف ميدمين ومن بعد يخدعوكم على الاخر. انا كي نخدم بسيم تخرج لي la pâte ما شاء الله تذوب ذوبان. هكذا نبسو مليح الفارينه ديالنا ونضيفوا لها المزهر والماء. راح تاخذ لنا هنايا حوالي كيله غير ربع على حسب الفارينه اللي استعملتو. هكذايا نبقاو نشمخو. انا هنا للامانة ما كنتش استعملت سيم، ما كانتش عندي، بصح في la commande deuxième هذيك اللي بالحمر، هذه تاع ال rose، ومن بعد زدت خلطت درت la pâte magique في الحمر. هادوك اللي بال motif الاحمر درتهم ب la pâte magique، خرجوا يذوبوا ذوبان، و malgré درتهم بالكاوكاو بصح خرجوا ما شاء الله واحد البنه. على بالي لو كان تجربوا هاد الوصفة وتبعوا الخطوات اللي نقول لكم عليهم، على بالي راحين كامل تدعوا لي بالخير. شوفوا la pâte ديالنا كيفاش تكون كي تفورميوها تجيكم شغل حبه ما فيهاش شقوق، ما فيهاش وما تجيش مطلوقه بزاف. Bien sûr malgré ديروها مطلوقه ما تخافوهاش parce que رايحين ديروها في ال moule. هنا نروحوا la farce. La farce عندنا 3 كيلات تاع كاوكاو. انا هذه la farce تاع اللوز، هنا خلطت اللوز، قلت لكم وحده درتها باللوز وحده بالكاوكاو وما جاش فرق بيناتهم كامل، parce que انا الكاوكاو نخدمو، راني حطيت la vidéo كيفاش تخدموا الكاوكاو وترجعوه on dirait لوز، تفوروه، ديروا له les arômes، ديروا له عفايس، ترجعوه on dirait لوز. اللي حبت تطالع على la vidéo تشوف، راهو موجود في القناه. نديرو 3 كيلات تاع لوز، نضيفو لهم مغرفه تاع la vanille تكون متوسطه الا درتو اللوز، الا درتو كاوكاو bien sûr ديرو مغرفه كبيره، ونكثروا لهم le zeste de citron، مبشور الليمون هكذا. وهنايا كنت قريب نسيت السكر، درت زوج مغارف تاع ليدام مارغرين ولا سمن، parce que اللوز كيما نعرفو يجي ناشف ما يجيش كيما الكاوكاو. الكاوكاو ما يحتاجش mais اللوز يحتاج. ورحت نشمخ والسكر نسيتو. السكر normalement هو الاول اللي يندار باش هكذا انتم تعجنوه هو يذوب. ما تعجنوش هذاك العجين حتى تخرجوا لها الزيت ديالها، عجنو يعني عادي ماشي حتى تكرازيوها كاع، هكذا تحسوا بلي هذاك السكر داب تحبسوا. انا هنا كنت ما درتوش نسيتو، قلت لكم نص كيله، 3 كيلات بنص كيله، انا ما نديرش كيله غير ربع، تجي حلوة تسرع وكي طيبوها تجيكم يابسة. بزاف ناس يشكو من la farce يقولوا تجينا يابسه، كي تكثروا السكر automatiquement راح تجيكم la farce ديالكم تجي يابسة. ونروحوا la pâte بعد ما ارتاحت. شوفوا l'astuce اللي نخدم بها، انا نسرح واحد 15 20 حبه على حساب واش ترفد لي البلاصة اللي عندي. هنا راني برك راني نسيي لكم 3 حبات، ومن بعد تشوفوا l'astuce اللي نخدم بها انا باش نخدم بسرعة. نحط كامل الحبات، وزنت 37 غرام في la pâte و15 غرام في la farce. كيما راكم تشوفون نديرو حربوش نقسموه، نديرو شغل un T ونبداو نغلقو فيهم هكذايا باش هكذا ياخذوا الراحة. كي تغلقوهم تحطوهم de côté يرتاحوا، باش من بعد كي تبداو تفتحوا فيهم في ال moule تتبسطوا فيهم يتفتحوا لكم facilement، ما يقعدوش يعاودوا يولوا لكم. هكذا نغلقوهم مليح مليح ونحطوهم بجنب، ونجيبوا ال moule ديالنا بعد ما فورم. كي حنا نوجدوا هاد الحبيبات نخلوهم حوالي واحد 10 هكذاك ولا. تخلوهم يروبوزيو ومن بعد باش تطولوا لهم الكرون ديالهم هكذايا، نطولوا لهم مليح باش هكذا تخرج لنا الحبة رقيقه وتجي طويلة، ما تجيش هكا قصيرة وسمينه. بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا الصورة راهي تعبر. ونجيبوا ال moule نحطوهم لداخل. انا هنا عندي غير deux moules برك، ما عنديش بزاف، وراني نخدم بيهم les commandes وعادي. chaque fois نطيب ما نخليهمش حتى يطيبوا للاخر، نطيبهم نص طياب ونحي داك ال moule نعاود نعمر فيه quantité deuxième باش نزيد نطيبها هكذا. شوفوا هنا الطريقة كيفاش نخدم، هذه هي اللي كنت نقول لكم عليها. نحطهم كامل à la fois ونعمر، تجيني الخدمة سهلة، في ساعة نكمل 50 حبه. نروحوا للطليه. الطليه هي يعني اللي راح تطرينا هذوك العرايش malgré هما جاو الطرايه. واش درنا فيها؟ كيله زيت، كيله حليب، وكيله مزهر. نضيفوا لهم السكر. انا هاد الكيله اللي شفتوها فنجان تاع القهوة الصغير خدالي زوج باكيات وشوية، واحد الكاس هكذاك، même pas كاس، نص كاس، زوج باكيات ونص كاس. هذاك الفنيجيل هادو راح يطليو لكم واحد حوالي 30 حبه هكذا. كي نديرو ال paquet الاول نزيدو المكون اللي راح يعطينا البنه على بنه، القارص. كاين اللي يديروا مغرفه زوج ويحبسوا، انا لا، ندير كيله complet، تجي واحد القروصيه واحد البنه فيها، تجي surtout الناس اللي تحب حاجة حامضه تجو ما شاء الله، ويزيدوا يمدوا لها الطراوه. هنا زدت صيرت ال paquet deuxième، لازم تغربلوه، وانا نخدم بالمرجان. انا نخدم كل حاجة بال qualité باش هكذا تخرج لكم الكاطو ديالكم شباب ويستاهل السومه ديالو كي تمدوا السومه. من بعد في اخر la vidéo نقول لكم السعر ديالو شحال. نضيفوا له الملون الابيض حوالي مغرفه، تضيفوه تحركوه باش تشوفوا الا خرج. كي تشوفوا بان لكم باللي بيض تحبسوا، يعني ماشي مقادير مضبوطة في الملون. هكذا نخلطوا الطليه ديالنا. كي نشوفوها ولات ثقيلة، لازم تكون ثقيلة très bien، تكون ثقيلة باش كي تطليو الحبة ديالكم ما يعاودوش يولوا transparents. وهذا سر من اسرار الطليات كيفاش يجوا شابين ويجوا يبانوا يبريو، لازم تكون ثقيلة. قد ما تقلوها هي صح تجيكم صعيبة في الخدمة شوية، mais تجي شابه ما توليش transparente بعدا تولي ماشي شابه. هكذا شوفوا la quantité اللي درتها انا ستفتها كامل قدامي، وراني نكمل نطليها ونولي لكم ان شاء الله نكملوا واش بقى لنا من les motifs. وتقدروا تاني ديروا طريقه واحدة اخرى، هكذا تحطوا فوق la grille، تحطوا الحبات ديالكم وتطليوهم، وهذاك يعني الطليه تحبط لتحت في الجفنه، تعاودوا تطموها وترجعوها قبل ما تنشف. انا هاد الطريقة ما نحبهاش، نقول لكم علاش. على جال الكرون ديالها ما يتغطاوش مليح، ماشي كيما ترفدي بالحبه وتمسيها من كاع الجوانب. كان كعكعات normal، mais العرايش فيهم هذوك les côtés يقعدوا. من بعد كي كملت لقيت حبات ما تغطاوليش في الجوانب، يقعد ال vide هذاك. Alors ندير بالحبه خير، كل وحده واش يساعدها. L'essentiel انا وريت لكم اللي حبت تعتمد هاد الطريقة جاتها سهلة ديرها. والورد ديالي هنا كان نشف، انا قبل ما ينشفوا الحبات ديالي نروح نحط الورد، ما نديرش double travail، نخليهم ينشفوا من بعد نجي نلصق بالطليه هكذا يشدوا مليح وتتاكدوا بلي ما يطيروش. وهنا درتهم في les caissettes بلاصيتهم ودرت لهم nacré blanc doré، خرجوا ما شاء الله. وهنا ال modèle ال deuxième اللي كنت درتو بال rose، هذا تاع اللوز، درت له motif، درت la pâte الطليه درتها rose clair وال motif درتو rose foncé كيما راكم تشوفوا، خرجت ما شاء الله. ويعني انا الحمد لله خدمتي دائما تعجب les clientes دياولي. ونقول لكم السعر ديالهم، تاع اللوز ب 14000 وتاع الكاوكاو ب 11000، parce que فيها ال motif كبير وفيها العقاشه كيما راكم تشوفوا وحبه كبيرة ومكموله. وكاين تاع 10000، ça dépend ال motif كيفاش يكون. هذا ال motif الكبير دائما 11000 وتاع اللوز ب 14000. وهكذا ما بقى لي غنبقيكم بخير، وان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا وعجبوكم les modèles، وقولوا لي ال jaune الا خرجت شابه، درت حبه jaune، قولوا لي رايكم فيها. هكذا نبقيكم بخير، سلام.